اجيو نشوفوا مجموعين كيفاش نقدروا نربطوا ال compte ديالنا ديال PayPal بتطبيق Cash Plus Mobile. اولا نحلوا التطبيق ونسجلوا الدخول، كنمشيو لخدمات المحفظة الالكترونية وكنضغطوا على الخانة ديال PayPal. من بعد كنضغطوا على زر بدء الربط وكنأكدوا البريد الالكتروني ديالنا. ردوا البال، ضروري يكون هذا البريد الالكتروني هو نفسه اللي مسجلين به ال compte ديال PayPal، وتاكدوا بلي رقم الهاتف اللي حالين به حساب Cash Plus مسجل في حسابكم PayPal. من بعد غادي تدخلوا رمز التحقق اللي غادي يوصلكم في البريد الالكتروني اللي دخلتو، واكدوا الرمز ديالكم. كيف ما كتشوفوا كتظهر لنا الصفحة الخاصة ب PayPal. كنقوموا بتسجيل الدخول باش يتم الربط وكنوافقوا على الشروط. ودابا تم ربط الحسابين بنجاح وبكل امان. غادي يبان لكم رصيد حساب PayPal مباشرة في تطبيق Cash Plus Mobile.